شكرا. محمود الشيخ سيد الطلبة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا بدوري مرحب بكم السيد الرئيس والزملاء النواب ومعالي الوزير المحترم، ونقول إنه ونختار هنا ننتهز الفرصة نشكره لأنه للأمانة مثل دور الوزير الشاب الطموح المتعاطي، وإن كنت ما نعرفه ولا عنده سابق معرفة يقير قطعا أنه جسد قرب الدولة بالمواطن، لأن رين تصلنا له في مهمة مستعجلة تخص المواطنين في الداخل في عز الخريف، ومنقطع عنه كان تعاطيه إيجابي وسريع وفي محله، وبالتالي ما قدرت نفوت الفرصة لأن شكره ولا من عاد تصرا الشكر. نرجع للقانون. هذا القانون قانون مهم وقطعا أنه إعادة تأخر جاء في وقته المناسب، لأن احنا مقدمين على ذي قال صناعات الغاز ومشتقاته، وهذا يتطلب ذا النوع من القوانين، لأن كما أشار الزميل سابقي كان غايب، وكانت هذه الشركات اللي تجي هون تستنزف خيرات الوطن ومواردها ماشية في أسواق خارجية، وإحنا هم ما لنا قاعدين نستفادوا منها للأسف. وهذا الإطار نختار نلفت انتباه معالي الوزير أنهم بما أن مقدمين على الغاز يالتهم يركزوا على دائما الشرائك تتعلل بعدم وجود كفاءات قاعدة تشغلها في هذا المجال، وضعف إمكانيات الشركات المحلية لتشكل المحتوى المحلي، وبالتالي يالتهم في إطار التكوين المهني يركزوا على ذيك المهن المرتبطة بالغاز ومشتقاته والصناعات الاستخراجية كاملة. وفي نفس الإطار مولي يالتهم يسعوا من خلال أرباب العمل إلى تكوين شركات متخصصة في ذيك الموارد كاملة اللي تحتاج هذيك الشركات المحلية اللي لا تعود تحتاج ذاك النوع من الخدمات والسلع، وأنها تلزم وتعود فم شفافية في قضية في الشركات اللي تتعامل مع ذيك الشرايك، ولا تعود فيها ذاك اللي نعرفه احنا ذيك الرواقج اللي يجوا من وراء الستار يعودوا هم عندهم العمل الحصري مع ذيك المؤسسات. ولكن نكتفي بهذا المجال هون اخترنا نطلب منكم معالي الوزير ان في اطار هذه الشركه اللي قال لها صنولك ان على مستوى الاداره المحليه اللي المثل اللي قال لهم مقاطعه الطويل انهم عندهم نقص، مثل اللي قال له شبكه التوزيع، لأن فم بعض الأحياء ما واصلينها الأعمدة، وبالأخص فم قاع منشآت صرفت الدولة عليها ياسر من فضة في المباني الإدارية يمكنها منتهية، ولحد الساعة ما هي قاعدة تنزل لأنها ما أعمدة الضوء وما فات قد تلحقها، ومولي أطراف المدينة توسعت ولا فات لحقتها الشبكة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا.